السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قصة جديدة من قصص مغربية بالدارجة مع مهدي بن نور. إذا كنت أول مرة كتصنت لهذه القصة كنتمنى أنك تشترك في القناة باش ديما يوصلك الجديد. القصة ديال هذا النهار غتكون بعنوان قصتي مع بنت الناس. ودابا غادي نبداو القصة. أول حاجة غادي نقدم لكم نفسي. سميتي أمين، 30 سنة، وباقي ساكن مع الوالد والوالدة. الوالد ديالي موظف متقاعد والوالدة ربة بيت. عندي اختي مزوجة كبر مني. المهم انا اكبر معكاز، ما كنخدم ما كنردم، غير الدار والنعاس والقهوه والدوران. مره كندير في راسي النفس وكنوض نخدم شي شركه ولا كنبيع ونشري، ولكن دغيا داكشي كيطلع لي في راسي وكنرجع لعادتي للسهير عاوتاني، ونقدر نعس حتى لجوج او ثلاثة او ربعة او الخمسة ديال الصباح، ونقدر بعض المرات ما نعس حتى للعشرة، وحتى الى فقت الصباح بكري الا كنت غادي نمشي نحسن او نمشي للحمام. المهم ملي كنسالي كنمشي للقهوه اللي عندنا في راس الدرب، حتى كيوصل وقت الغداء عاد كنرجع للدار نتغدى. انا مبلي والله يعفو على اي واحد، ولكن واخا هكاك مرضي وعندي نيفو باك وديبلوم والدار كيعطيوني المصروف. المهم داك العام قرروا مريض الدار انهم يزوجوني، حيت عندي 30 عام وبديت كنكبر، وقالوا يمكن الا زوجناه غيجمع راسو وغيدير النفس وعلى الاقل يدير وليداتو. والحاجة بغاو يفرحوا بيا حقاش انا هو اللي كاين. المهم فعلا الوالده شافت لي واحد البنت من الشلوح، انا شفتها عجبتني الصراحه، داكشي علاش بغيت نتزوج. اما انا اصلا الفكره ديال الزواج كنت رافضها وكنت باغي قاوريه. البنت اللي شافت لي الوالده كانت سميتها سكينه، عينيها خضرين وبيضه بيض ديال الثلج، والطوله والفورمه والحشمه والتباسه والتقوليه، وانها من عائله فقيره وكانت ساكنه في واحد المنطقه نائيه في واحد الدوار بعيد على توليت ب25 كيلومتر. المهم انا اصلا باقي ما جامعش راسي وباقي كنخرج ونتجمع مع الدراري وتنكمي والقهاوي والقصير والبنات والزهوب. واخا عندي 30 سنه ولكن كنحس براسي باقي عندي يلاه 17 سنه ومازال مراهق، وفيا العياقه والفيسبوك النهار كامل والجروبات والواتساب والافلام بالليل والمزيكا بالنهار. المهم ديك الايام كانت الوالده خدات حقها في واحد الارض ديال الورث، عطاتني الفلوس ديال الصداق ودبرت عليا مزيان. مشيت ديك الساعه خديت الحوايج وخديت الخاتم وكل شيء، وبدلت التليفون وشريت بلازما كبيره. المهم كحلتها. الوالد دار ليا العرس. البنت ما كنعرفهاش، ولكن كيف قلت لكم قبيله زوينه وظريفه وما كتردش عليا الهضره، وغير حاضره راسها وحشوميه، وكل شيء بقى كيشوف فيها لا ولاد ولا بنات نهار ديال العرس، حقاش الجمال ديالها كان مرتفع شويه. كل شيء كيعرف الزين اللي في الشلوح وفي دوك المناطق، حتى الا تكلمت بالانجليزيه قدام شي حد ما غيعرفهاش، غيقول يا اما امريكانيه ولا انجليزيه الاصل. المهم درنا العرس في القاعه، جاو خوالي والعائله ديالي والعائله ديالهم، وداز العرس زازلوز، كل شيء فرحان، كل شيء فرحان وناشطين. دخلت عليها بلا ما نعاود لكم التفاصيل غتهناو. من بعد سيمانه درت النفس بطبيعه الحال، وليت خدام، درت المشروع ديالي في الدار في واحد الحانوت صغير ديالنا تحت الدار، وكنصوب بورطابلات وكنبيع وكنشري فيهم ما عندي مع التكنولوجيا والالكترونيات. المهم عطاوني الدار ديك السفليه فيها جوج بيوت وكوزينه والدوش ولاكول. كنجي كنلقى الحوايج ديالي مصبرين والغدا واجد والدار نقيه وكل شيء مقاد، وهي حشمانه ما كتهضرش معايا. الا ما هضرتش معاها وجبدتها في الهضره ما كتقدرش تهضر معايا بقوه الحشوميه ديالها، وما كتخرجش من الكوزينه. كنجي كنتغدى وكنضربها بنعسه حتى لديك الربعة، وكنوض وكنمشي للخدمه ديالي، وكنجي حتى الليل كنتعشى وكنشد الام بي سي دو ولا الماكس ولا كنتفرج في شي افلام، حتى كتجيب لي هي اتاي، وكنجبد البورطابل ديالي وكندخل الواتساب وفيسبوك حتى كنعس. المهم الحياه السعيده بحال شي ملك في المملكه ديالو. واحد النهار جالس في المحل خدام ما عليا ما بيا، حتى وقفت واحد الطونوبيل
ويخرج منها صاحبي قال لي وانت كي داير السي امين غبرتي الدراري صحابي عرضوا عليا نقصر معاهم. قلت لهم راني تزوجت ولكن وليت كنطلع للدار بكري. قالوا لي راه حتى حنا هكاك ولكن بغيناك تفوج معنا شويه وتفكروا ليا. المهم قلت نمشي ونجي بكري. مشيت لقيت البنات والغناء داكشي ديال بحال ديال الخليجي والشراب. شفت وزيت. جابوني في الطوموبيل حتى لجوج ديال الليل كاو، حطوني حدا الدار. كنت تلاوح من الحيط للحيط، ما عقلتش على راسي حتى دخلت للدار وريحتي خانزه بالشراب والكارو. دخلت البيت نعاس كنلقى سكينه ناعسه. قلت لها فين هو العشاء؟ مع شافت فيا وانا نشدها بشعرها. ملي شديتها من شعرها قلت لها بصوت عالي نوضي تقعدي فين هو العشاء؟ قلت لك راه فيا الجوع. قالت لي مسكينه راني تسنيتك وما جيتيش ونص الصباح وانا كنعيط لك ما كتجاوبنيش. خلعتيني وما مرفاش ليك تعطل هادشي كامل وبقيت كنساينك ويلاه دابا جاتني واحد الغميضه ودخلتي نتايا. قلت لها نوضي وبديت كنخسر في الهضره. قلت لها طيبي ليا العشاء وانت غاطيه غير النعاس وضربتها واحد جوج الصرفيقات حناكها ولاو حمريين. ناضت الكوزينه كتجري مسكينه وكتبكي. شويه جابت ليا البيض ولا ما نعرف شنو داك الشيء ما عقلتش وانا نقلب الطابله وحيدت الصمطه وعطيتها اكبر صلخه داك الليله. بيت الليل كامل مسكينه وهي كتبكي. لغد ليه فاش فقت وصحيت ما رضيتش انني نطلب منها السماحه ولا شي حاجه، درت راسي بحال ما وقع والو. المهم ديك النهار واحد الملاحظه او واحد النصيحه، حضروا راسكم من الاصدقاء السوء. ونكملوا من نهار جاو عندي داك البراهش وخرجوني الطريق. ملي جمعت راسي وانا ولفتها وليت ديما كنجي سكران بالليل وكنجي ريحتي خانزه وكندخل. وملي كندخل وكنشبه معاه في اي حاجه حيت كنكون سكران ما كنعقلش وكنبقى نسلخها حتى ولات كتشوفني كتخاف مني مسكينه. مع عندها لا حنين لا رحيم، دارهم بعيده بزاف وما كتهش فيا الراس. وليت كنغوت عليها ديما وكنعاملها بحال شي خدامه. واحد النهار كنتعشى ودارت الحار وانا ما كناكلش الحار. عيطت ليها وسولتها قلت لها واش انتي درتي الحار؟ قالت لي حيت انت موالف كتاكلو. قلت لها انا كناكلو ونطس وبديت كنضربها وزدحت ليها راسها مع الباب. 4 ايام وهي جبهتها منفوخه. واحد المره جاي من الخدمه ولقيتها كتجفف وانا نزلق وطحت. ملي طحت توعدت ما حسيتش براسي حتى ضربتها بواحد الكروشي طيحت ليها سنه. واحد النهار كانوا دارهم غيجيو وانا ما رضيتش نقول لها زعما ما تقوليش ليهم بانني كنضربك ولا شي حاجه، خليتها على الله. ملي جاو السلام قلت لهم راه عندي واحد الخدمه جيت في الليل معول نغلقها يا اما مشات بحالها ولا راه قالت ليهم بانني كنضربها. وملي جيت لقيت العشاء وكل شيء موجود. سولتها فين داركم؟ قالت لي راهم مشاو جاو غير في الطوموبيل شافوني ومشاو ما بغاوش يباتوا. قالت لي ما تخافش راه ما قلت لهم والو. وانا سكت وبقيت كنقول في نفسي مسكينه واخا هكاك صدقات بنت الناس وعمرها ردت عليا الهضره. كان فيها انها تسحل ليا وتخليني نمشي في الزنقه بحال المراه ولا نولي بحال شي زيزون غير ساكت. كانت تقدر دير ليا السحور واي حاجه باش نولي بهل، ولكن صدقات بنت الناس وعمرها ما ردت عليا الهضره ولا اذاتني. واخا كنت معدي عليها وسكيري وحقير ومتسلط واخا هكاك عمرها اذاتني حيت راها بنت الناس. وقررت من ديك النهار انني نبعد على داك الدراري اللي بداو كيعيطوا لي. كنقول لهم راه ما مساليش ما بقيتش باغي نجلس معاكم. وليت كنخدم وكنجي لداري بكري وكنجلس انا وياها وتبدلت معاها حيت بسببها وليت انسان واحد اخر. وليت خدام على راسي وعليها ورزقنا الله بواحد الوليد من بعد عامين والحمد لله الامور كلها غاديه بخير. هداني الله وليت بخير ومن تم عمرني بقيت حطيت يدي عليها. كنتمنى ان القصه تكون عجباتكم وما تنساوش انكم ديروا جيم الفيديو وديروا اشتراك للقناه اذا كنتم مازال ما اشتركتوش بها باش يوصلكم ديما الجديد. كنتمنى انكم تعطيو الفيديو لبزاف ديال الاصدقاء ديالكم يتصنتوا ليه، راه كاينين بزاف الناس كيبغيو القصص بحال هذا الشكل باش تشجعوني وتشجعوا القناه انها توصل لمرتبه زوينه. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. سلام.